ونختتم معكم بنك الأفكار بقصيدة للشاعر الدكتور خالد البوهي. اعتراف. لأن الحزن كالأقدار يكويني، وآلامي تحز الصمت في شغف تدندنني، فأسمعها وأبكيها وتبكيني، يرددها صدى أسف يعذبني ويسحقني ويرديني. لأن الحزن أغنية بتلحيني سأعزفه وقلبي نازف العينين في عجز وفي لين، وألعن ماضيا ولا وألعن حاضرا يأتي، وألعن كل ما يأتي ومن يأتي بما يأتي، وأسألني عن الألوان والفلا ولا ألقى سواك الله، وأمنية مهشمة وآمال ممزقة وكأس في سراب الحب مكسور وملعون. وكان الخمر في الماضي يجالسني يلاطفني ويسكر من سلاف الشعر والمعنى، وأشربه أنينا طيب القسمات يفنى في أو أفنى، فصار الخمر بالأحزان محتدا ومحتدما، وصار الشعر منهزما، وصار الدمع يسكبني ويشقيني. أيها الأخوة، بهذا اللقاء بنصل إلى النهاية. إن شاء الله نلتقي بكم على خير الأسبوع القادم إن شاء الله، وأفكار جديدة. مع تحيات مهندس الصوت محمد كساب، وتحياتي ناهد فوزي. صوت العرب من القاهرة.